السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة آية وادم. شكرا للمتابعين، للمتابعين القدام ولا للمتابعين اللي غيضافوا جداد. كنشكركم بزاف على الاهتمام ديالكم للقناة، بكم باش طلعت القناة تبارك الله ولات ناجحة 100%. المهم كيف ما كتشوفوا هاد المقادير، راه كاع الامهات كيعرفوا هاد المقادير ديال الكريب، كاع الامهات والاخوات كيعرفوا يصاوبوا الكريب. المهم انا كنوريكم الطريقة ديالي ديال الكريب اللي هو كريب ناجح 100% محشي بالشوكولا، سهل وسريع التحضير، غير ببيضه وحده. حضروا لوليداتكم، كيجي لذيذ بزاف، والاهم هو انه كيبقى سهل وسريع. بسم الله على بركة الله. نوريكم المقادير. غنحتاجو بيضة وحده، غنحتاجو قبيصه ديال الملح، غنحتاجو معلقه كبيرة ديال السكر سنيده، وغنحتاجو جوج معالق ديال الزيت المائدة كبار، ونحتاجو sachet ديال ال vanille، غنحتاجو جوج كيسان ديال الحليب. كيف ما كتشوفوا الكاس اللي غنعبر به الحليب هو اللي غنعبر به الطحين، ها هو هذا كاس ديال الطحين ونص، كاس ونص ديال الطحين. المهم هاد المقادير راه ناجحين 100% وساهلين، كيتوجدوا في كل دار، يعني ما كايناش شي حاجة صعيبة. وكنحتاجوا هاد الشوكولا، هادي اختارتها آية وادم، هاد الشوكولا اختاروها هي اللي عجباتهم، باش غنخليوها للدهين في الاخر. المهم غنخويو جوج كيسان ديال الحليب كيف ما كتشوفوا، بيضة وحده، قويصه الملح، معلقه كبيرة ديال سنيده، وجوج معالق ديال زيت المائدة. غنخويو المقادير كاملين، وساشيه ديال الفانيلا. غيبقى لينا غير الطحين هو اللي غنبقاو نضيفوه تدريجيا باش ما يجيش محبب. المهم انا كنختار دائما الطراب الكهربائي لانه هو اللي كيعجبني نخدم به دائما. كاين عندي الطراب اليدوي، ولكن كنفضل انا الطراب الكهربائي لانه هو تيخلط الخليط، كيجي فيه متجانس 100%. المهم هنايا كنطربو مزيان، وكان au même temps كنزيدو الطحين بشوية بشوية باش ما يجيناش الطحين فيه الحبيبات الصغار. غنضيف الكاس الاول ديال الطحين، غنطربو مزيان باش يتحيد دوك الحبيبات. ومن بعد غنضيف داك الكاس، نص كاس اللي بقى ليا ديال الطحين، وغنطربو مزيان. نزيد نعاود نطرب مزيان بالطراب الكهربائي. وهنايا كيف ما كتشوفوا الخليط تبارك الله جا خاتر وزوين، مقادير مضبوطين. هذه هي المقله، هذه المقله ديال البغرير، ما كنطيب فيها حتى شي حاجة، مخليها خاصة بالبغرير، ما مجروحة ما حتى شي حاجة. المهم ملي كتسالي راه كنلويها في ال papier وكنخبيها باش ما تجرحش. كيف ما كتشوفوا ما كندهنها ما حتى شي حاجة. كنشعل في الاول النار عادية مجهده حتى كتسخن ليا المقله. كيف ما كتشوفوا هنا راه درتها. تتسخن ليا المقله وكنحيد. هانتوما راه نقصت منها، نقصت من النار شوية لان سخنات المقله. غنبدا نطيب باش ما يتحرقش لينا الكريب. المهم كديروا مغرفه وحده كافيه، وما ديروش رقيق لان الا درتو رقيق غيتحرق. كديروه ما غليظ ما رقيق، بين وبين. الا كان غليظ بزاف غيجي كي كيقولوا فيه البطعه من الداخل، ولكن الا كان رقيق غادي يتحرق. المهم كيف ما كتشوفوا كيف جا محمر وزوين. هو الطريقة ديالو بحال بغرير، غير هو ما كيتقبش. بغرير كيتقب وهذا لا، على حساب المقادير اللي فيه ما كيتقبوش، يعني ما فيش الخميره ما فيش. ولكن راه كيجي خارق باللذه وكيحماقوا عليه الوليدات. الوليدات كيبغيو كاع الوليدات، كنظن غيكونوا كيبغيو الكريب لان كيجيهم زوين بنين وكيجيهم ساهل في المذاق. المهم جربوا الاخوات، جربوه لوليداتكم وغتشوفوا. دائما غيبداو يقولوا لكم طيبوه لينا. انتم شحال الكمية، شحال خرجات ليا هذوك المقادير، شحال خرج ليا هاد الكمية. نقول لك واقيلا شي 14 وحده اللي خرجات ليا. هما شتيهم شي 14 ولا 15. المهم راه خرجت كمية، حيت المقله صغيرة خرجت فيه كمية كبيرة. كنظن المقله اللي كبر من هذه تخرج مثلا ديك 8 ولا 10. ودابا غنوريكم كيفاش غندهنوه. المهم انا دهنتو غير ايه وادم بغاو غير الشوكولا صافي بوحديها. هو normalement كيدار الشوكولا وكيدار فيها شوية ديال المكسرات ديال الكركاع مكسرين اولا طريفات ديال البنان، كيداروا فيهم طريفات ديال البنان. المهم حنا درنا ايه وادم بغاو الشوكولا بوحديها. المهم ما كنحاولش نكثر الشوكولا على ود الوليدات باش ما تضرهمش الشوكولاط، يعني كندهن ليهم غير هكا هكا باش كيجي، ما كنعمروش كله. راكم عارفين الوليدات كيحماقوا على الشوكولاط، ولكن راه الشوكولاط عاوتاني الحلاوة بزاف عليهم. الحلاوة بزاف على الوليدات، كتكون كياكلوا الحلاوة هنا وياكلوها هنا وياكلوها في الشوكولا وياكلوها في البسكوي وياكلوها. اللهم شوية تنقللوا لهم شوية، كنحاولوا نقللوا لهم شوية الشوكولاط الحلاوة. وهنايا هذه هي الكمية اللي خرجت ليا ديال الكريب. هنايا درت هذاك الشوكولا نيت اللي دهنت به، غير شوية ذوبته شوية باش يهبط ليا، وزوقت درت به تزيين من الفوق. وهذا هو الكريب، شو كي جا زوين تبارك الله، كيشهي ما شاء الله. المهم جربوه لوليداتكم، راه ناجح 100%، وكنتمنى تعجبكم الطريقة اللي درت، راه سهلة. وما تنساوش ديروا like للفيديو واشتراك، اللي ما مشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. قناة راه متنوعة، مرة طياب، مرة فلوغات، مرة كل مرة واش. المهم راه قناة ايه وادم راه ديالهم، كل مرة شنو كنديروا فيها. المهم هنايا راه ايه وادم راهم حاضرين معايا هنا، راه كيعاونوني كيمدوا لي هادي، المهم مساعديني. المهم القناة ديالهم تنقول لهم اجي وعاونوني فيها. كنتمنى منكم كلكم ديروا لهم، تشجعوهم وديروا لهم لايكات والتعاليق، تعاليق زوينين، راه تما تيقراو التعاليق. وشكرا لكم، الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.